الألعاب الإلكترونية أو الإي سبورتس أصبحت وظيفة ولم تعد مجرد لعبة. الجيل اللي هو زينا هيتعود دايما على الجيمنج، فهو هيشوف فجأة ان في شغل جيمنج وستريمنج ويوتيوب. تخلى هؤلاء الشباب عن فكرة الوظيفة التقليدية، لا يريدون أن يصبحوا أطباء أو مهندسين أو مدرسين. أنا قاعدة بلعب وبهفن وفي نفس الوقت بدخل فلوس ليا يعني. فهل يستطيعون إقناع الأهل بأن ألعاباً إلكترونية مثل بابجي وليج اوف ليجندز وفورتنايت أصبحت وظيفة؟ يعني في مرة رحت تورنمنت على دبي، كان في ايفنت صغير لميدل اوف اونر، بس صعبت ولعبت هالايفنت وربحت سكند بليس واخذت $15,000. $15,000. I've invested probably about $600,000 so far over the 2.5 years. لكن كيف أثرت تلك الألعاب على صحتهم الذهنية والبدنية؟ اللي انا مثلا ناقصه في الموضوع الذهني، يعني ان انا ببقى عايز زي ما بيسموه ايه human contact. كنت بعرف واحد 7 سنين I think or 6 years، بعدين قال لي اختار انا ولا البي سي. اخترت البي سي. كيما قلت لك قبيله اي حد نختاروا عليه، مش حتى اصحاب، حتى ماي بوي فريند. هلب يا جدعان، عايزين؟ ميرسي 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 ميرسي. أنا في القاهرة لمقابلة علي بركات. علي شاب مصري قرر امتهان لعبة Overwatch، وهي لعبة قتالية جماعية. فاز هو وفريقه بما يعادل $60,000 أمريكي في بطولة أقيمت في السعودية عام 2018. قابلت علي في الجامعة بعد انتهائه من امتحانات نهاية العام. كله تمام؟ ايه عملت ايه؟ الحمد لله، حاجة صح. سهل؟ صح. لا قعدت ساعة نص الوقت الحمد لله كان سهل، كان سهل جدا يعني. ازاي بتعمل توازن ان انت توازن ما بين مذاكرتك والتحضير والتمرين والتريننج للعبه اللي انت بتلعبها يعني في الاي سبورتس؟ عادة انا كده بقعد الاسبوع كله مثلا بقعد اتمرن، يعني اعمل اللي بعمله. تيجي بقى ليله الامتحان قلت لا خلاص كده كفايه ليله الامتحان، بس ابتدي بقى ايه اقعد اذاكر اقعد احاول الم الماده على قد ما اقدر. والحمد لله الموضوع ده يعني كان يعني ناجح معايا من ساعه ما دخلت الجامعه يعني، والحمد لله كنت بجيب تقديرات. خلصت بقى كده الامتحانات، هتتفرغ هتفرغ عندك بقى ترايلز؟ عندي ترايلز النهارده للاوفر واتش النهارده. أيوة. هنروح معاك ان شاء الله. ديت هتبقى ساعتين صح؟ ساعتين ان شاء الله، من الساعه 6 للساعه 8. يستعد علي مع فريقه لتحقيق حلمهم باللعب في كأس العالم في لعبة Overwatch في كاليفورنيا، والتي يبلغ مجموع جوائزها $5,000,000. احمد ماسك السوشيال ميديا بتاع فريقنا. اوكي. عمر ده الكوتش بتاعنا. ازيك يا عمر؟ وعمر برضو هو معايا في الفريق ان شاء الله. يلا جود لك وموفقين. ايه الفرق ما بين اوفر واتش وبابجي مثلا او فورتنايت؟ فورتنايت وبابجي هي فكره واحده، فكره الباتل رويال، ان انا بنزل محتاج اسرفايف قدام كل الناس التانيه. لكن اوفر واتش لا، احنا 12 واحد بس، احنا السته قدام السته التانيين، محتاجين نعمل المهمه بتاعتنا بس ونكسب. تمام. فوكس شيت اظهر لي كيف هنا كله هنا. هو فريق فورينر من بره، فريق اجنبي. ايوه الرانك بتاعه عالي، فهم بيبقوا من كل حته، مثلا ممكن يبقوا من يوروب كلها، واحد من اسبانيا، واحد من فرنسا كده بيبقوا. بالظبط. البرو تيمز مش لازم يكون من مكان معين من بلد معين، لان هو ما بيلعبش باسم منتخب، هو بيلعب برو تيم، فممكن تبقى من هنا ومن هنا ومن هنا. هي فكره الاحتكاك بفريق قوي جدا، هو ده علشان انت امجد كمدير الفريق تختار بعد كده انت والكوتش اعضاء الفريق اللي هو هيروح كاليفورنيا في الاوفر واتش وورلد كاب. بالظبط. اوكي. يوم مهم لعلي وفريقه. بص كلاود ما ينفعش تلعب تريسر. سيختار مدير الفريق التشكيل النهائي الذي سيسافر إلى كاليفورنيا. ازاي نخسر فور مان سنتر.
لا يوجد الكثير من اللاعبات المحترفات في الإي سبورتس. سمعت عن نورشين، وهي فتاة تونسية محترفة في لعبة بابجي القتالية الجماعية. ذهبت إلى تونس لمقابلتها. تعتمد نورشين في دخلها على تبرعات متابعيها من خلال البث المباشر على مواقع إلكترونية مثل تويتش وفيسبوك ويوتيوب. وليت نوصل حتى نلعب 14 ساعة 15 ساعة في النهار، ننسى باش ناكل، ننسى باش نشرب، ننسى باش نرقد. كيف بتربحي من الستريمينج يعني؟ مثلا نجم أنا توا نستريمي ساعة ولا حتى نص ساعة، نربح فيها يجيني فيور يعمل لي دونيشن $500 ويجوني 10 سبسكرايبرز، واحد $25 واحد $10 واحد $5، فهمت؟ نربح زي نقولوا احنا من الاخر نربح $600 في ساعة. اكيد برضو بتواجهي غلاسة، مضايقات، تحرش على الانترنت. اول حاجة المطبخ يقول لك روحي اعملي لي ساندويتش، يدوا يتمسخروا. اي انت يعني لازم تروحي للكيتشن دايما تضلك هونيك. أصدقائك تنجم في أي ثانية يمشي ويخليك، ما عادش يحكي معاك في أي ثانية حتى كان انتوما مقربين. الكمبيوتر ما يبعدش عليك. كنت بعرف واحد 7 سنين I think or 6 years، قعدنا يمكن 3 شهور ديما هو يعارك فيا خاطرني أنا نلعب برشا، نقعد برشا على البي سي. بعديك قال لي اختار أنا ولا البي سي. اخترت البي سي. اخترت البي سي كيما قلت لك قبيله، اي حد نختاروا عليه، مش حتى اصحاب، حتى ماي بوي فريند. هذه هي الحياة التي اختارتها نورشين، حياة افتراضية وتفضلها على حياتها الواقعية. أردت أن أعرف من آخرين كيف أثرت حياتهم الافتراضية عليهم. ايه اللي شايف الحاجات السلبية فعلا اللي أثرت عليك وعلى صحتك الذهنية وصحتك البدنية من الجيمنج؟ اللي انا مثلا ناقصه في الموضوع الذهني، يعني ان انا ببقى عايز زي ما بيسموه ايه، هيومن كونتاكت، او يعني اللي هو تبقى معاك حد كده، فاهم؟ انت عايز تتعامل برضه مع بشر حقيقي، فدي مثلا ممكن تكون المشكله الوحيده. شوفهم مش وجه يعني، وهي دي برضه اللي بيجيب لي اكتئاب، وده عشان كده جبت كلبه. ده لازم يعني. طب تخليني اجرب بجد، دي اول مره بجد بدون مبالغه البس سماعات ولا مش لازم يعني؟ اوكي، العكس تلبس العكس. شفت؟ انت مستعد ان انت بقى تروح المعركه الحقيقيه؟ I think I'm ready. اعتقد ان انا جاهز. لا مش جاهز طبعا. انت وقعت من الخريطه. ما رأي أم علي في الحياة التي اختارها ابنها؟ كيف تتعامل مع شاب بمجرد أن يصحو من نومه يجلس أمام الكمبيوتر ويلعب Overwatch حتى ينام؟ قفلتي له الكهرباء كم مرة وهو بيلعب؟ أنا عملت كده يا علي؟ أنا ناسية. لا ما أعتقدش إن أنا عملت كده. لا بتخبي عني وصلة الكهرباء عشان كان بيبقى عليه امتحانات، كان بيبقى في سنة بس مش أكتر، لكن مش مثلا أم شريرة بس هو بعد كده بقى يجيب 50 وصلة بعد كده تخبي دي طلعت تاني يخبي دي. يعني أحيانا كتير من كتر ما هو بعد ما يخلص وتعبان وعايز ينام يقول لي لا هنام، وهو مش واكل طول اليوم، ولما أصحى بقى آكل. كتير بيعمل كده، والحاجات دي بتوجعني. جلده يبقى بايظ، ابتدى يتطبق، التاني يبقى عبارة عن عظمة كده بس، شعره ابتدى يبوظ، بشرته ابتدت تبوظ، كل حاجة فيه كده ابتدت ما تبقاش كويسة. وإمتى حصل التحول في طريقة فهمك إن في دلوقتي جيل عاوزين ياخدوا الموضوع ده مش بس وظيفة ولكن كارير، ولازم نقر بذلك؟ يعني أنا حاولت أقاوم في الأول، ما كنتش فاهمة، ابتديت اخد بالي وافهم الكلام ده وهو بيخرج من اولى جامعه لتانية جامعه، وفي نفس الوقت يعني لعبه ده وشغله ده مش مؤثر على الجامعه. ابتديت انا اهدى.
هناك العديد من فرق الإي سبورتس في دول عربية عدة تتنافس سنوياً على جوائز مالية كبرى في الشرق الأوسط وشمال إفريقيا. ذهبت إلى الأردن لمقابلة أعضاء فريق نصر إي سبورتس الذي يعتبر من أفضل الفرق في المنطقة. لاعبو نصر إي سبورتس من السعودية ولبنان والأردن ومصر. الفريق متخصص في لعبة ليج أوف ليجندز، وهي لعبة قتالية جماعية. يتجمع أعضاء الفريق فيما يعرف في العالم الاحترافي لإي سبورتس بالجيمينج هاوس، وهو مكان يجمع كافة اللاعبين والمدربين معا في معسكر واحد لفترة زمنية محددة. The fridge is a perfect gaming fridge. Oh, it's filled with Red Bull. Energy drinks. No fruit, no vegetables. No, there's some vegetables, there's some mushrooms. لاليت فاز مستثمر هندي وصاحب فريق نصر إي سبورتس. There's two masters. Okay. Which is en suite. Come in. Whey protein. They all get it. They don't need healthy food because they have protein. ينافس الفريق في عام 2020 على جوائز في المنطقة قيمتها $3 ملايين. So you've got 5 players practicing. You've got 2 coaches. They're both from Korea. The guys play and practice. These guys can see what they're doing, plus they can hear them all the time when they're playing. How did you start investing in esports, and why esports? Some players were pretty good, so I said, hey, you know what, why not now start investing in Arab talent to make them international standard. And esports is booming as a business globally and is going to grow, I think, over the next 10 years phenomenally. So how much does it cost you to maintain this gaming house? Well, it's probably $10,000 a month then. Ah, okay. Including right? So the coaches, coach salary. Coach salary, the kit, everything, about $10,000 per month. Right, okay. I've invested probably about $600,000 so far over the 2.5 years. I hope this year with League of Legends coming in and some pretty serious prize money, we'll be able to break even. كيف أقنعت أهلك؟ صراحة أهلي كتير سبورتيف طول حياتهم، كتير سبورتيف. بالنسبة لهم طول ما أنا بعمل إشي بحبه وقادر أجيب فيه يعني مصاري إني أقدر أصرف على حالي، هم مبسوطين. كان في ايفنت صغير لميدل اوف اونر، بس صعبت ولعبت هالايفنت وربحت سكند بليس واخذت $15,000. $15,000. ايه الاشياء السلبيه في الاونلاين جيمنج؟ تسبب ادمان. انا زمان كنت العب كمبيوتر كل يوم، كنت مره مدمن يعني عليها، بس الحين عادي خلاص. هل اثرت الاونلاين جيمنج على حياتك الشخصيه؟ من ناحيه الارتباط بفتاه نعم، عشان الصراحه زي ما قلت لك الجيمنج بده كثير ديديكيشن، بقضي جيمنج تقريبا 19 ساعات باليوم. هاي الحياه اللي احنا اخترناها. عدت إلى القاهرة لحضور إحدى المسابقات المحلية في أكثر من 20 لعبة إلكترونية. أكثر من 120 مليون شخص يمارسون الألعاب الإلكترونية في العالم العربي بحسب إحصاءات 2019. سجلت إيرادات ألعاب الرياضة الإلكترونية حول العالم أكثر من $1,000,000,000 في عام 2019. ايفنتات زي دي بتجمع اللعيبه، بتعمل اويرنس ليهم او توعيه ان في حاجه زي كده حصل. الاهالي لما بيلاقوا اولادهم بيشاركوا في حاجات زي كده وبيشوفوهم بيلعبوا وبيشوفوهم بيكسبوا، فبيحس ان ابنه بيعمل حاجه مش بس بيضيع وقت. لكن على الرغم من النمو الهائل للإي سبورتس في العالم، هناك عدم تقبل في المجتمعات العربية بشكل كبير إلى الآن لفكرة اتخاذ الألعاب الإلكترونية كرياضة ووظيفة. حجم الجوائز النقدية في الايفنت دوت كام؟ احنا وصلنا ل 350,000 لكل الالعاب، وده السنه دي. طبعا احنا سنه عن سنه بنبدا نزيد. احنا اول ايفنت لينا الجوائز للتيمات كلها كانت 3000 جنيه تقريبا، فمن 4 سنين، فالفرق يعني كبير جدا. شاهدت وجها مألوفا في تلك المسابقة بالقاهرة. سألت علي بعد 3 أشهر من التدريب والاستعدادات عن بطولة العالم في كاليفورنيا. احنا للاسف مش هنعرف نسافر. احنا بعد ما جهزنا الفريق وجهزنا اللعيبه والمدربين وكده، وبعد ما اتمرنا اكتشفنا ان في مشكله كبيره جدا، وهي ان احنا معناش فلوس ان احنا نعرف نسافر بيها.
حاولنا ان احنا نتكلم كذا سبونسر، بس الموضوع برضو جه بفشل. انا طبعا كنت حاسس بحزن يعني ان برضو ما فيش اي حد في مصر يعني معترف برضو بالموضوع ده. الايرادات في البطولات الالكترونيه والحاجات دي بتوصل فوق المليارات، ولسه هنا برضو لحد دلوقتي عمالين بنقول ان لا ده لعبه بس، ده لعبه بس. لا توجد استثمارات كافية في العالم العربي في مجال الإي سبورتس، على الرغم من أن كل شيء تغير: إيقاع الحياة وطريقة التفكير والنظرة إلى الأمور. لكن الأكيد هو أن الرياضة الإلكترونية تشهد نمواً هائلاً بين الشباب في الدول العربية، سواء على صعيد جمهور المشاهدين أو اللاعبين.